عليكم الاولاد، بوسعاده وبوسعاده كالعادة. مازلنا في الجزائر وتعدينا لسكورب من ال réaction WSN، تعدينا طول نسمعوا سكورب مهبط track غريب عجيب. السيد هذا ما نحبش نتعمق معاه. زيد بينيك يا اخي من ال réaction لا فات تراقد انت يا خونا. لا اخونا كمل ال intro معايا خونا، ننطلقوا. let's go مامين، let's go بابا. تو تتذكر ربي يعدي صاحبي، ربي وعدنا نذكر فكرة ومش وعدي. انت شكون صاحبي، انت شكون؟ سامحني مشغول نعلق تليفون. قصد فيكم ربي قلنا كل شي هو وصل نعمل دورة صحيبي جايني شكون. انت شكون صاحبي، انت شكون؟ اخونا ايه لحد هذا مش موضوع. اخونا ايه، اقعد هيك اقعد هيك اقعد هيك حطك اقعد هيك، اعمل نفسك ميت. هيا يا صاحبي. اوه يو يو شنو هذا؟ clip officiel هذا؟ اخويا مجنون مجنون، اخويا مجنون. ليه خلينا نمشي نعمل طلة شنو معناها الاسم هذا الساعة. الترياق اكس، لا الترياق اكس. طالباني fuck ال fakes gays fake AKs fucking genocide جميع مهجن مع الجن الصعب كاول كان. زيبي شنو هذا؟ طالباني fuck ال fake fucking genocide جميع مهجن مع جميع مهجن مع الجن نساب. مهجن مع الجن نساب. جن الصعب كاول cannibalisme حل في تراكي junkies خان ماشي philosophe كلامي قريح من الدين والتاريخ ما كلام القارين ما كلاب الضريح. يا bro منين يجيب في التكنيكات السيد؟ سكورب هذا سكورب. اش قولك اخونا؟ فماش énergie، فماش افعوانيه دخلت في دمك، ما فقتش. شنو مريض هذا؟ ربي calibre زاد يساوي بلاتن. يا لحظة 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 لحظة، شنو هي هكا؟ ربي calibre، calibre هو calibre زاد، calibre هو الحاجة كي القياس هذيك calibre نتاع الغرفة. بوتين اكس ستالينغراد خابط. سيبي bro كيفاش يكتب هذا؟ ماشي philosophe كلامي قريح من الدين والتاريخ ما كلام القارين ما كلاب الضريح. راب calibre زي بوتين ستالينغراد خابط من رابي جاليم جيل جوتشي وبراد والبالانسياغا. من رابي جاليم جيل، يحكي على جيل جوتشي وبرادا وبالانسياغا. فلام كي فينيكس boss بالروس كي سارين بوخ le monde في détox صوتي دوبامين نوطاتي دي دوس كلامي من الصميم خام. برجولية كلامي من الصميم خام. تشيخة مع تكنيكاتو، خاطر الانسان هذا اني متاكد في الجزائر مش فاهمينه. في الجزائر يلوجوا شنو هي بين لغة يحكي فاش قاعد يعمل الانسان هذا، شنو هو المعتوه هذا؟ شنو هو هذا اخون؟ تلبس له lunettes، لازمك مش تلبس له lunettes هذا، لازمك تاكل له كعبك ستا هذا. ماني مالك monument ماني مالك man بلا money law ماني law من سبق المال على الملة we do it for only love ماني راجيك سبق المال على الملة وال money love to analyze هاني راجي في ال paradise ماني hoes اللي تسبق المال على الملة we doing the antidote مخي مدود قالك كوني لا test show me your best فرق كبير بين سوبرا فرق كبير بيك شهرة وال public فرق كبير جيت خليت التراس مدرس. يا bro شبيه هذا؟ يا اخي برجولية سؤال لخوتنا في الجزائر، تفهموا فيه؟ تفهموا فيش قاعد يقول في كل barre؟ bro برجولية عنا كعبة كيفو هذا في تونس. خويا برا امشي ادخل اسمع. هيا يا ودي شو اسمه بتاعنا؟ افيرو. افيرو بالرسمي تدخلوا اسمعوا افيرو مهبول كي هكا راهو. نفهموها افيرو احنا خويا هذا مانيش فاهمكم كيش تفهموا فيه. so blessed فني ما صراش يسمعني اللي قراو لي ما قراش يفهمني اللي كان من الاقران يقرا. كيفاش يفهموك الاقران يا bro؟ كيفاش يفهموك الاقران؟ خلي يجيو يفهمونا. مدرسة و blessed فني. ما صراش. يسمعني اللي قرا واللي ما قراش، يفهمني اللي كان من الاقران، يقراني اللي ياكل اقراص، ماليش اقرا. يقراني اللي ياكل اقراص، قلت لك لازمو كعبك ستا هذا باش تفهموا. في يدي اقلام ولا في الاحلام كلام، الحق جاي دني سقراط، هيبة فني حروفي كبار على الراب، صعيبة فنك كيف بالرسمي bro، حروفك كبار على الراب، برجولية حروفك كبار، ما عادش ترابي bro، ما عادش ترابي، ما عادش. امشي الجامعات والزي وصففهم والزي، فهمتني، واعطيهم دروس خويا. كلام الحق جاي دني سقراط، هيبة فني حروفي كبار على الراب، صعيبة فنك كيف ورار محرام كير. كيف ورار؟ rare هي نادر مان. اما حرام. blessed test في الدنيا يا ربي وجست ماني مالي. رابي rare اما حرام. ماليك monument ماني ماليك man بلا money لا ماني لا من سبق المال على الملة we do it for only love، ماني راجيك to analyze، هاني راجي في ال paradise. هاني راجي في ال paradise. شبيك اخونا بشيك النوم؟ قاعد نركز مع ال paroles. ماكش باش تنجم تركز. ماني hoes اللي تسبق المال على الملة we doing the antidote، ماني ماليك monument ماني ماليك man بلا money لا ماني لا من سبق المال على الملة we do it for only love، ماني راجيك to we do it for only love. ماني نسبق في المال على الملة، نسبق المال على الملة. ماني لا من سبق المال على الملة we do it for only love، ماني راجيك to analyze، هاني راجي في ال paradise، ماني hoes اللي تسبق المال على الملة we analyze analyser نعرفها الكلمة ايش معناها بالضبط، واللي بعدها راجي في ال paradise. doing the antidote. analyser bro حاجة معانا عبدو. bro الله عبدو من اكسح العباد في تونس في المونتاج، ومعانا زاد في الفرنسي. تعب شله وطاحت ببعضها الاولاد. برجولية خويا، دقيقتين الانسان هذا هزني في mood اخر، هزني في تريبات اخرين، هزني عملهم لي الكل يا bro. ملخص القول برمشينيك برمشينيك تعبت الزبي. صحيح احكي اخونا برجولية، كليب ممتاز، الكليب ممتاز خيالي ديك ما لكش دخل انت. تكنيكات، شوف تكنيكات مرة فاتت سمعنا سكوب حسيته معناها تكنيكات وفما ال swing وفما speed ودنيا، لأن حسيت ماني ما فاهم ماشي slow ماشي مهبول. كمل انت مهبول، كمل انت. يكون في الحبس، يكون في سبيطار المجانين، مهبول السيد هذا باش يجنن العباد. رتو السيد هذا باش يجنن العباد، باش ينيك العباد في الحبس، باش يخلي العباد تسقط الدوي وتقرمش الدوي، باش نيك زوز باركيزول يعني باش نجم نهدى في راسي يعني. تو بعد ال track هذا هذا تصرفوا معاه يعني كل حالة الرسمي الاولاد تصرفوا معاه الانسان هذا، ما تخليوش يحاوس هكا في الجزائر بدون رقابة، راقبوه كهو لكن نوم هذا حاسيلو. بررت تطلع لك في فيديو مريقلة عبدو يا ودي. راهو عندنا جمهور اخويا، جماعة الرادي باش يتغرونا اخويا، خويا عندنا الرادي زاد track توا غدوه 4 دقائق الرادي حاسيلو. لا لازمك énergie الرادي، حتى انا ما حبكش لازمك énergie. حاسيلو الاولاد بصعده وبصعاده كالعادة، اني ما نتعبش الاولاد. في بالكم هذايا 5 فيديو نصوروا اليوم. تقوم 4 تاع العشية انت يا 5 فيديو نصوروا اليوم، تقوم 4 تاع العشية انت يا اخونا. امور énergie شنو انا كلب عربي ربيتي احلى ناس. 5 فيديو صار بقول بصراحة. حاسيلو الاولاد بوسعاده بوسعاده كالعادة، تسحق حاجة غير الفلوس تنجم تعمل علينا تلا في الانستغرام. bye bye. تو تتذكر ربي يعطي صاحبي، ربي وعدنا نذكر فكرة ومش وعدي. اخونا راسي نحب نرقد يا اخونا. ايه انت شكون صاحبي، انت شكون؟ سامحني مشغول نعلق تليفون، قصد فيكم ربي قلنا كل شي هو، وصل نعمل دور صحيبي جايني شكون؟ انت شكون صاحبي، انت شكون؟